يلا كفى صح هيك الله الله يلا ايه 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 خدوا يلا ايه طه ايه فين طه ايه يا شو بقي دي كمان ايه يا سلام ايه اعطيها من تحت شوي ايوه ايه هزوا هزوا ايه يا سلام يا سلام يا سلام اعوذ بالله خبر على العيديه ايه ايه يلا ايه يلا اعطيها يا سلام ايه لا عم يلحن روقي عم يلحن ايه يا سلام يا سلام اشتغل الدبكه ايه روقي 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 ايه ليكو ليكو خوت خوت يلا ايه